حتى انا قلت صافي ما عنديش فلوس ما عنديش فلوس، اللهم نقضي معاه غرض وصافي، اش غيكون كاع هاد الغرض. صافي درت كنتشاور مع الدراري صحابي، تما قالوا لي صافي اطحن طحن معاه. قلت ليه واخا، قال لي يلا معايا. تميت غادي معاه واحد 200-300 متر، وصلنا للدار عنده. قال لي تسناني هنا انا هابط. بقيت واقف قدام الدار انا والدراري صحابي، تسنينا شي 10 دقايق بحال هكاك، ويتم هابط وعطاني 200 درهم. قال لي ها انت، ها هو هاد ال sac هذا، مد لي واحد ال sac هادو صغيور. قال لي غديرو في ظهرك وتشد الطاكسي، غتقول ليه حي الزهور، غيديك لحي الزهور، تما غنقول لك اشنو غدير. قال لي والمهم راه في الطريق كاين واحد ال barrage، لا وقفوكم ما تخلع ما والو، ولا بغاو يقلبوا ال sac راه ما عندك مناش تخاف. قلت له واخا صافي ماشي مشكل. خدا النمرة ديالي، قال لي une fois خدا النمرة ديالي وخديت النمرة ديالو. قال لي une fois توصل لحي الزهور حطك الطاكسي عيط ليا. صافي شديت الطاكسي، خديت ديك 200 درهم، شديت الطاكسي لحي الزهور. تميت غادي غاديين غاديين غاديين، وصلنا لل barrage. ما وصلنا لل barrage وي واحد البوليسي ويوقف الطاكسي، قال لي نديرو contrôle. بداو كيشوفو كيشوفو كيشوف بحال هكا، وقال لي نزل. نزلت هاز ال sac à dos ديالي، حيت السيد قال لي ال sac à dos خليه عندك. هاز ال sac à dos ديالي ويقول لي هاد ال sac اش فيه؟ قلت له والو، حوايج ديالي. ويش كدير في حياتك؟ قلت انا راه يلاه شديت الماستر و جاي غير ندور هنايا، انا اصلا راني ولد كازا، وانا جبت ليه la carte ديال la fac، جبت ليه قرا، وقال لي والله يسهل عليك اولدي، وقال لي سير. انا ما كنتش عارف بلي ديك اللحظة كنت مريسكي براسي. حفظ الله البوليسي ما حلش ليا ال sac وبدا يقلب فيه. ركبت في الطاكسي، فتنا ال barrage، زدنا في حالنا، حنا وصلوا لحي الازهر، حي الزهور. قال لي مول الطاكسي هو حي الزهور. صافي نزلت وانا نعيط للسيد.